لا أحد يختار أين يولد، فنحن لا نختار عائلتنا أو ديننا أو ثقافتنا، ولا نختار هويتنا أو جنسنا. في الحقيقة نحن لا نختار شيئا، نتعامل مع ما لدينا فقط. نكبر بدون أن نتساءل على أي شيء، كل ما يحيط بنا مفروض علينا، ثم تتملكنا رغبات وأحلام. وش حاطه لك تكبر؟ خليها واحدة. عايش تحب تولد؟ معاذ تحب تولد؟ قولي السي غير أن أفكارنا تظل وليدة تنشئتنا وجنسيتنا وديننا، فنحن نتلقاها دون اختيار، وحدها الصدفة تختار لنا. فماذا لو ولدنا في غير مكاننا؟ كأن نكون ولدنا في اليابان أو في اليمن أو في المكسيك. وماذا لو ولدنا يهودا أو سودا؟ لنستمع إذن لغيرنا ونتحابب ولنتقارب، لأنه لا حرية بدون تنوع. فلا أحد له أن يفرض عليك كيف تفكر، ولا أن يملي عليك أحلامك. لا أحد له أن يفرض عليك أن تنتصر. جميلة، tu t'approches pas, tu t'approches pas. خواتك ما تعشمش. لا أحد له الحق أن يقرر لك من تحب أو من لا تحب، وأن يحكم على ذوقك أو ميولاتك الفنية. ولا أحد له أن يفرض عليك ما تلبس وما لا تلبس. لا أحد له الحق أن يفرض عليك ما يجب أن تكون أو لا تكون. فلا تدع أحدا يفرض عليك طريقك، ولا تتابع ساسة يعدون بالجنة ويتوعدون بالنار، لأنك وحدك صاحب نفسك وحياتك، ووحدك سيد مسيرك.